اخي انا اخرف سعاد، انا مريضه مرض مزمن، ما عرفتش فين، ما عرفوش الاطباء شنو هو. 3 سنين 4 سنين انا محنة، من هاد زاد عندي هاد الدري هذا 3 سنين كنحيد الماء وكيرجع 2 لتر 3 لتر 4 لتر. تكرفصت بزاف وتمحنت، الدواء غالي والمصاريف غالية، ماشي بالصغار ديالي. وليت في بن رشد، تمحنت بزاف، ما كنعس لا بالليل لا بالنهار، ما نقدر لا نخرج، ما كنضحك في وجه ولادي حتى شي حاجة. ابسط اشياء ما كنقدرش حتى نديرها. النعاس في الليل ما كنعسوش، كنبقى فايقه حتى الصباح. تكرفصت بزاف، تكرفصت. الماء اللي ضرني كنتبلوكا، كنمشي نحيدو، الدوا مبقاش كيقضي فيا لا حتى حاجة. تمحنت بزاف، داتي عيات حدي كنرجع للور، والمصاريف غالية غالية بزاف، وراجلي ماشي بالاستطاعة ديالو. العائلة ديالي كلها تمحنت، كلشي، وليداتي حتى هما. كنطلب من المحسنين ولا عندهم وجه الخير يعاونوني. ولا مشيت للسبيطار ما خليت فين مشيت، كيقول لي سيري الحل ديالك ولا العلاج ديالك لبرا، العلاج ما كاينش هنا في المغرب، ومصاريف كثيرة بزاف بزاف وكلشي غالي. كلشي كتشوفوا فيها بحال هكا، اللي شافني كيصحابني حامله في الزنقة وهو الماء، ما نقدر نخرج لا حتى شي حاجة، لا ما نقدرش. هي اللي كتثقل على ذاتي على كلها، ما كنقدر نشوف لا حتى شي. ولا نعست في الليل ولا شي حاجة كنحس ب داكشي كيطلع لي القلب ديالي وكنتقج، ما نقدرش، كنتخنق. بعد مرات كندير اكسجين كاع في الليل. عييت، كنطلب الله سبحانه وتعالى من المحسنين زعما يعاونوني، على راسهم جالس الملك، زعما شي مساعدة ولا شي حاجة. مصاريف غالية والدواء غالي. هما هاد الوراق هما كلشي قالوا لي الحل ديالك هو تخرجي برا، تمشي فرنسا ولا اي بلاصة تعالجي فيها. عندي الله سبحانه وتعالى والناس المحسنين اللي قلب ديالهم فيها الرحمة.